أهلا بيكم في حلقة جديدة من قعدة روقان، ويلا بينا نبدأ حلقة. تخيل معايا كده لو في يوم جالك صوت غريب وقالك هديك فرصة تعيش حياة جديدة، بس لازم تختار تعيش من غير حب ولا من غير خوف. سؤال بسيط في شكله، بس لما تفكر فيه بعمق تكتشف إنه ممكن يغير كل حياتك. تعالوا نروق شوية ونتكلم بصراحة. الحب والخوف هما أكتر مشاعر بتشكل الإنسان. الاتنين أقوياء جدا، والاتنين ممكن يبنوا أو يهدوا. بس إيه اللي نقدر نعيش من غيره فعلا؟ الحب ولا الخوف؟ خلينا نبدأ بالحب. تخيل إنك تصحى كل يوم ومفيش في قلبك حب، لا حب أم ولا صاحب ولا شريك، ولا حتى حب لهواية أو مكان أو فكرة. هتكون إنسان عملي جدا بس فاضي جدا، زي بيت اتبنى بإتقان بس من غير أرواح جواه. الحب هو اللي بيخلينا نتحرك، وهو اللي بيخلينا نستحمل ونغفر ونحلم. من غيره كل حاجة هتبقى منطقية بس ميتة. لكن تعالى نشوف الجانب التاني، وهو الخوف. الخوف هو اللي بيخلينا ناخد حرص وننتبه ونعيش بحذر، بس كمان هو اللي بيكسرنا أوقات، بيخلينا نأجل اللي بنحبه ونخاف نجازف ونسيب أحلامنا واقفة على الباب. يعني الخوف مش بس عدو، ده كمان حارس. وبيتهيألي إن مفيش إنسان يقدر يعيش من غيره خالص، بس في فرق بين الخوف والعيش جوه الخوف. اللي بيعيش من غير حب ممكن يكون ناجح بس عمره ما هيكون سعيد، واللي يعيش من غير خوف ممكن يكون حر بس ممكن يضيع بسهولة. عارفين، يمكن السؤال ده مش محتاج إجابة نهائية، بس محتاج تأمل. إحنا بنخاف أكتر ولا بنحب أكتر؟ وإيه اللي بنسمح له يقود حياتنا؟ أنا شفت ناس كتير بيعيشوا سنين خايفين من الخسارة لدرجة إنهم ما حبوش أصلا، وشفت ناس حبوا بكل طاقتهم لحد ما الخوف هو اللي كسرهم في الآخر. في الحالتين الطرفين تعبوا، بس الفرق إن اللي حب عاش حتى لو وجع، أما اللي خاف عاش نص حياته. الخوف مش دايما عدو، هو غريزة بتحمينا، بس لما بيزيد بيخنقنا. والحب مش دايما نعمة، لما يتحول لتعلق أو وجع ممكن يدمرنا. يعني في الحالتين السر مش في نختار مين ونلغي مين، السر في إننا نوازن بينهم. اتخيل إنك ماشي في طريق، في إيدك الشمال خوفك وفي اليمين حبك. لو سبت واحدة منهم هتتوه، بس لو عرفت تمشي بيهم الاتنين هتعرف توصل من غير ما تقع. أنا شخصيا لو خيروني مش عايزة أعيش من غير حب ولا عايزة أعيش من غير خوف. عايزة أعيش وأنا واخدة بالي من الاتنين، أحب بس بعقل، وخاف بس ما سيبش خوفي يوقفني. يمكن دي مش إجابة، لكنها توازن بين القلب والعقل، بين العيشة اللي فيها دفء والعيشة اللي فيها وعي. لو فكرت كويس هتكتشف إن الحب والخوف إخوات، الاتنين بيحافظوا علينا. الحب بيخلينا ندي، والخوف بيخلينا نختار لمين ندي. الحب بيخلينا نحلم، والخوف بيخلينا نخطط. يعني الاتنين مع بعض هما اللي بيخلوا الحياة حياة. يمكن في النهاية السؤال الحقيقي مش تعيش من غير ايه، لكن تعيش ازاي. هل هتسيب خوفك يمنعك من الحب، ولا هتسيب حبك يخليك تتجاهل الخطر؟ الإجابة هتفضل تختلف من شخص للتاني، بس في كل الحالات الحياة من غير إحساس عمرها ما كانت حياة. دي كانت قعدتنا النهاردة، قعدت عن مشاعرنا اللي بنخبيها أوقات، عن خوفنا اللي بنضحك عليه، وحبنا اللي بنكتمه علشان ما يوجعناش. بس الحقيقة كل مرة بنحس فيها حتى لو وجع، ده معناه إننا لسه أحياء. كنت معاكم في قعدة روقان، أشوفكم في قعدة جديدة وقصة جديدة من القلب.